سلام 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 عليكم، مرحبا بكم مع مطبخ سلمى نسرين. اليوم جينا نشاركو معكم هذا الفيديو. قبل ما نبداو صلوا على صلى الله عليه الصلاة والسلام ونقولوا بسم الله. عندكم يا بنات اليوم جبت لكم يعني كرتونة رمضان ولا مشتريات رمضان ان شاء الله نوجدو. نروحوا يعني نروح دوكا supérette ونشوفوا واش كاين ونقول لكم، نعطيكم اقتراحات مع السعر. هنا دخلنا supérette يا بنات. هنا بدينا كما راكم تشوفوا هنايا la mayonnaise، هنا كاين تاني كدوره، les fromages. نشوفوا النوعية اللي تكون مليحة وندوها. هنا كنت انا شريت شوية تاع هذا الفرماج، انواع واشكال ونسحاجوهم. هنا كنا نشوف في الاجبان ونشرو الجبن، كاين جبن مبشور، جبن يعني هذوك تاع les carrés صغار et tout. نروحو نشوفو دوكا. هنا عندي تاع جهة تاع المقارون، تاع جهة الروز. هنا كيما انا خصني كنت هنايا voilà حميصة، شريت حميصة. هنا الروز، يعني هنايا لازم لنا كيما نقولوا مشترياتنا. هنا كتشوفوا هنايا الذرة، يعني يا بنات هنا كنت ديت 3 زبدة، ديت 3 قهوة، ديت يعني ونشوف المدة تاع الصلاحية وقتاش تخلص، parce que يعني كي يلحق رمضان يعني ما نشروش اللي تكون قريبة، نشرو اللي عندها يعني مازال عامين ولا يعني واحد يشوف مدة انتهاء الصلاحية المنتوج. هنا جهة العصائر، جهة الياغوت، هنا هذا الفرماج. كنا نهضروا مع هذيك اللي تبيع تما، قالت لي يعني Mont d'Or راهو، قلت لها نعم، يعني Mont d'Or هذه الاخر تاع الفرماج، يعني ما شاء الله هايلة، 28,000. مع الاسعار يا بنات كان يعني ملاح، ماشي غاليين. هنا يعني les pizzas تاوعنا نستعملوها كي تكون حاجة خفيفة، حاجة سهلة سريعة، الاكلة تاوعنا. هنا عندكم هذا الجبن المبشور فروماج. هنا كنت ديت شوية ياغوت يا بنات. هنا عندكم تانيك العصائر، عندكم هنا جهة les gâteaux، جهة بسكويت، يعني متنوع، ويعني كما نقول حنا السعر في المتناول. يعني مادام مازال ما لحقش رمضان، كي يلحق رمضان يا بنات تعرفوا كيما نعرفوا كاع تطلع الحاجة. alors واحد يشري من دوك، يوجد روحه من دوك. انا هادو نسحقوهم للعشاء، للغدا، نستعملوهم في الاكلة تاوعنا، les pizzas تاوعنا، les gratins، الموتزاريلا، يعني دايرهم les prix. ما تنساوش يا بنات like وتعليق حلو منكم. هنا عندكم les gâteaux يا بنات. هنا في رمضان على بالكم نسحقوا les gâteaux التحلية يا بنات. لي التحلية نسحقوا بزاف هذوك les gâteaux صغار، يعني واحد يشريهم. دائما نقول يعني نشوفوا المنتوج، نشوفوا مدة الصلاحية. هذا يا بنات نستعملوه بزاف التحليات كما تشوفوا. يعني الانسان يشري flan، يشري ال flan، يشري les gâteaux هادو، gâteaux secs هادو. عندكم la vanille تشروها، عندكم. ما تنساوش تدعمونا وتشجعونا، رانا نستناو فيكم. la vanille، chantilly، كاكاو، هادو يعني نكونوا نسحقوهم في التحليات. عندكم السكر، سكر glacé، سكر عادي. هنايا فرجة ممتعة يا البنات، هنا رانا في supérette، فرجة ممتعة. مع الأسعار كانوا يا بنات يعني ما شاء الله يعني في متناولنا. هنا عندكم خبز تاع les sandwichs et tout، هادو مليح ما شاء الله. عندكم الزبدة كما قلت لكم، كنت نوريكم هنا نشوفوا اللي نخدموا بها بزاف، نحل الحلوة. هاي ليك هذه الزبدة ديما يعني واحد يدي منها، يعني منتوجات متنوعة، يعني الإنسان يشوف لي يستعملها. كما راكم تشوفوا كما قلت لكم شريت هذا la vanille، الخميرة، خميرة الحلوة. هنا جيت نوريكم يا بنات هذاك الفرماج الصغير، كريات الجبن، voilà كنت خدمتهم انايا في القناة تاعي. يعني شوفوا حتى المشاريع، يعني كتحبوا تخدموا مع السعر يا بنات. la mayonnaise، الكيتشوب، يعني les salsas هذوك راهم متنوعين، كاين كلش، الحار. هنا يعني الجهة تاع الحلويات. هنا يا بنات لوازم تاع كما نقولوا المكسرات واللوز. عندكم هنايا كما تشوفوا الزبيب، عندكم العينة يعني تاع اللحم الحلو، قريب رمضان ان شاء الله نسحاجوهم مع les prix تاعهم، هنا ما نساوهمش. كما تشوفوا هنا الجهة الثانية تاع الحلوة، تاع العلب للمشاريع، راهي دير من 30,000 حتى 25,000 كما تشوفوا هنايا. هنا ما تنسوش يا بنات like دعمنا وتشجيعنا، وتخلوا لنا هذاك القليب من عندكم. هنا يا بنات لحقنا يعني نهاية الفيديو، نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في فيديوهات أخرى إن شاء الله. يعني والسلام، سلام حبوبات، سلام غالياتي، أبقوا على خير مع فيديوهات أخرى مع مطبخ سلمى نسرين. ما تنسوناش يا بنات like واشتراك، تفعيل الجرس. سلام سلام.